السلام عليكم. حنا في ال région ديال إمسفوان، بالضبط بالضبط في أكديطال، اللي هو واحد الجبل الرائع اللي معروف. دخلوا جوجل تكتبوا أكديطال ويبان لكم. المهم بغينا نوريكم l'auberge اللي جلسنا فيه والمنظر الزوين والرائع اللي فيه. ها هي الدخلة ديالو، هانتوما هاد la partie ديال الناس اللي بغاو يكريو ولا مثلا اللي بغاو يركبوا يمشيو في الواد، ياك. هاد البلاصة هادي c'était comme un petit resto بالنسبة للناس اللي بغاو يفطروا ولا يتعشاو وداكشي. هانتوما regardez، شوفوا شوفوا le resto فين تجلس، ياكم. شوفوا وهنايا فين دوزنا البارح الليلة ديالنا والسهره. صراحة كانت زوينة وجابوا احواش والاغاني وكلشي كيغني والناس مجمعين على العافية. شوف شوف شوف، سمعوا سمعوا صوت الماء الساقيه دايزه من هنا. الشو شوفوا الساقيه والساقيه الحمراء لينا، والواد وادي يا سيدي والواد وادي. ها هي الساقيه ديال cette partie-là. هانتوما مازال حتى هي كاين une auberge. شوفوا العواد اللي شعلنا بهم في الليل، العافية اللي سخنا بها. ايوا وكانوا des clics. المهم كاين اللي كيجلس في l'auberge، ياك، كاين اللي يجلس في l'auberge وكاين اللي خدا des tentes كراهم كدار 150 درهم la tente. شفتوا هما الطويبلات اللي كنا جالسين فيهم البارح، هما les tentes. الناس كلشي نعسو هنا. شوفوا على منظر الناس نعسو هنا. كنا جالسين هنا في الليل تعشينا. ها هي العافية بلاصتها vraiment جاو زوين. راه كاين واحد la vidéo فيه العافية شعله في الليل وكانوا احواش، فهمتي، غادي يعجبكم الحال بزاف. هذاك العود اللي كنا خدينا اللي سخنا به، فهمتي، وكلشي اما كلشي كديرو لراسك، فهمتي، كتجي تعيش الجو ديال البادية الاصيل وال traditionnel. صافي. الا عاوتاني كاينين قيطونات وداكشي. شو هما الناس صافي دابا غيبداو يمشيو حيتاش le week-end، هذا هو ال week-end ديالنا. ايوا دابا نوريكم la partie الزوينة الغزالة. دابا نوريكم la partie الزوينة الغزالة. ها هي البلاصة كلها خشب بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشعلوا العافية. ها هي واحد العافية هنا راه باقا شاعله. شتو ها هي العافية هنا باقي مشعل. كلشي جايب les sacs ديالهم وكذا، كيجيو يديروا les randonnées، كيجيو يتريبيو هنا. واحد كليب ناعس كيخبش خبش خبش، خفت صافي. دابا نمشيو نوريكم البلاصة الزوينة والجميلة اللي عجبتني بزاف وما سخيتش نحيد منها. ها هو le cathédrale، le fameux cathédrale. ها هو، ما عرفتش واش بان لكم حيت الشمس ضاربه في هاد la partie. هانتوما شوفوا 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 quelle beauté naturelle، oh beauté naturelle زوينة. شو على منظر شحال رائع، شو على منظر شحال زوين. المهم دابا غنديكم واحد البلاصة جميلة جدا. سمحوا لي على التحراك حيت انا غادا وكنوريكم. شوفوا شوفوا الجبال، غنوريكم راه يدخل بنادم غادي بحالو. صافي مازال مور هاد الجبل le cathédrale الناس كيطلعوا كاينين شلالات اللور، ولكن اختكم ما عندها الصحة، c'est pas du genre زعما يطلع ليكم. كاين شلال، كاين منظر اخر تماك، سمحوا لي ما وريتو لكم، ولكن كنقولوا لكم تاخذوا à titre d'information. Je pense دابا وليتو كتسمعوا واحد الصوت اللي هي البلاصة اللي انا غادا لكم ليها، واحد الصوت je pense بديتو تسمعوه. انا غنسكت باش تسمعوه. ها هو بدا كيبان كيبان كيبان. Hop là، ها هو المكان زوين. البارح السبت اللي كان صراحة l'ambiance، اليوم الحد كلشي كيمشي بحالو، كيجيو اصحاب ال voyage organisé والناس اللي كيدوزو ال week-end وكيمشيو. دابا خلينا كلشي غادي، حتى حنا غاديين ان شاء الله. هاد البلاصة ديال البارحة كانت كلها عامره، بنادم كيلعب بالماء، بنادم كيتصور. Vraiment, c'est original, original. ها هو، شوفوا شوفوا شوفوا، سمعوا سمعوا. هنا انا غنسكت. ها هو جبل الكاتدرال، شوف ها هو الماء. شوفوا شحال نقي، شوف. راسكم نقي نقي، داير بحال شي مرايه. Je pense pas واش باين ليكم مزيان في التليفون، ولكن راه بحال شي مرايه، تبارك الله، نعمه الله سبحانه وتعالى. وفي راسكم راه même si هاد البلاصة تشوف فيها الماء وتقول عندهم الماء، راه la majorité des parties واكحين وناشفين، كاين جفاف. وكانوا معروفين هاد البلاصة بالزعتر، ما لقيناش الزيت العود، ما لقيناش. عندهم الماء مقطوع حتى هما، تخيلوا عندهم واد نازل والماء مقطوع. Donc اش غنقولوا حنا صحاب الوسط؟ يعني تا هما مساكن كيعانيو من الجفاف. واخا تشوفوا هاد الواد وبزاف la majorité des parties، البلاصة هادي راه غير نشفات. شوف شوف شو هاد البلاصة كانت كلها ما لا لاحظتوها، هو الغيس.